اهلا بيكم فيديو جديد من النادي الملكي. في بداية الفيديو اطلب من حضراتكم اللايك والشير. هنبدأ الاول اخبار على طول كده هو عشان ما اطولش على حضراتكم باخبار نادي الزمالك. اول خبر عندنا من نادي الزمالك اللي هو توجيه الشكر لاوفي إيجاريا اللاعب النيجيري اللي هو من اصول نيجيرية. طبعا اللاعب كان المفروض هيقضي فترة معايشة في الزمالك لا تقل عن 10 ايام، ولكن اللاعب طلب في خلال 48 ساعة لازم يكون تم نادي الزمالك التعاقد معه، وده اللي رفضه مجلس الإدارة. قالوا له أنت جاي فترة معايشة إنك هتقعد عندنا 10 أيام هتلعب فيهم 3 مباريات لحد لما الجهاز الفني يقف على الحالة البدنية والصحية للاعب، ولكن اللاعب رفض. فقام مجلس إدارة الزمالك عمل إيه؟ وجه الشكر ليه بخطاب رسمي وفي بيان، وبكده اللاعب سافر إلى انجلترا مرة أخرى. بعد كده طبعا احنا عارفين ان كابتن حسين السيد هو داعم من عضو مجلس الإدارة وداعم مادي ومعنوي لنادي الزمالك سواء بالمال أو بالعمل. هو اللي كان له السبب الرئيسي في ان اوفي إيجاريا ما يلعبش في الزمالك، لان لاعب له سنة ما لمس كورة، والمستوى البدني لما لعب مباراة بتروجيت كان واقع، كان كل الناس قالت انه لاعب عادي، يعني ما قدمش الجديد في المباراة او ال 45 دقيقة اللي لعبهم. فطبعا رفض التعاقد مجلس الإدارة مع هذا اللاعب ووجه له الشكر، وقال لك ان اللاعب ده جاي من احدى الوكلاء اللي عليهم علامة استفهام، يعني اللي صفقاتهم بالعربي مش كويسة او اللعيبه بتاعتها بتكون مش عاليه الجوده. بقول لك اللاعب في المطار اتصل احد رفقائه اتصل بمجلس الاداره وقال لهم ان اللاعب ممكن يخفض الفلوس على اساس انه يلعب في نادي الزمالك. فطبعا مجلس الاداره، وده قرار كويس جدا من مجلس الاداره، انه رفض تماما اتمام التعاقد مع هذا اللاعب. تاني حاله بقول لك حاله من التركيز الشديد من لعيبة نادي الزمالك علشان مباراة السوبر المصري، ومجلس الإدارة رصد مكافآت مجدية في حالة الفوز بالسوبر المصري. وكابتن عبد الواحد السيد قال في تصريح ليه إن لازم في عقد اللاعب لازم يتوج ببطولتين على الأقل عشان ياخد العقد بتاعه كاملة. السوبر هيتلعب من 20 ل 24. طيب بالنسبة لسامسونج أكليولا، سامسونج أكليولا بياخد في الراتب بتاعه 615 ألف في السنة، وده طبعا مبلغ كبير ما كانش ياخده أو يحلم بيه سامسونج، لأنه آخر نادي لعب فيه سامسونج كان بياخد 15 ألف دولار سنويا تقريبا يعني. طيب فعرضوا عليه قال لك إن هنا جزء من المستحقات ده نقسطوا لك، يعني جزء من مستحقاتك والباقي تاخده على أقساط. بعد كده الونش سافر مع الفريق، بس الونش مش هيلعب في مباراة السوبر لأن قدامه شهر أو 3 أسابيع على الأقل علشان يقدر يلعب. فطبعا الجهاز الفني مش هيخاطر بالونش ويلعب. بعد كده الزمالك بفاوض محمود جهاد لاعب فاركو، وده لاعب بيكون في خط النص، ونجوميز معجب بهذا اللاعب ومتمسك به وعايز يضموا لنادي الزمالك في هذه الفترة. آخر جزء عندي في الفيديو بنتايك والإشاعات اللي طلعت عليه. المتحدث الرسمي باسم نادي الزمالك قال لك ما فيش لحد دلوقتي أي خطابات ولا أي مراسلات جاتنا من الاتحاد الدولي أو من الاتحاد المصري أو من أي جهة أخرى تفيد بأني محمود بنتايك كان واخد منشطات، وده كله إشاعات بتطلع على اللاعب من ساعة ما جه اللاعب مصر، وهو الإشاعات دايما بتطارد اللاعب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.